بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله حباباتي راكم كامل بخير وكامل مهنيين. اليوم راح ندير معكم خبز البطاطا. هذا الخبز يجي خفيف، يعني يجي ما شاء الله، يجي روعة. تقدروا تقدموه إما مع الشوربة كما تقدروا ديروه كوجبة كما راح نديرو انايا اليوم كخبز بيتزا. راح نقدموه يعني هكذاك مع جي ولا كازوز كما تقدروا يعني ديروا تاني كمقبله. نبداو على بركه الله. بسم الله. المقادير تاعو عندي لهنا 2 حبات تاع البطاطا يكونوا كبار، غليتهم في الماء والملح وخليتهم بردوا تماما. بطاطا وقت ناتور. عندي نص كاس تاع الزيت، مغرف تاع السكر، مغرف تاع خميره الخبز. لهنا عندي الفرينه حسب الحاجه. عندي تاني باكي تاع لا ليفور اللي هي خميره الحلويات. عندي لهنا 2 حبيبات تاع البيض، نحيت صفار تاع بيضه وحده باش نخلوه للدهن من الفوق، والملح طبعا ما نساواش. نبداو على بركه الله. بسم الله. وهنا تانيك عندي كاس حليب راني حطيته يدفالي. دوك نزيدو مع المقادير هاوليك، نزيدو لهنايا كاس حليب. قبل كلشي دوكا نبداو نديرو ان لوفان. هو الاولاني. هنا نحكم الريسيبيون اللي راح نخدم فيه. انا راح نخدم فيه جفنه. نبدا ندير في اللوفان تاعي. نحط هذاك الكاس تاع الحليب. هنا الحليب قلت لكم يكون دافي. نزيد الخميره والسكر. بسم الله. نزيد لهنا 2 مغارف فرينه هكذا عمريهم مليح. خلطي كل حاجه وخلي الخميره تاعك تتفاعل. الوقت اللي الخميره تاعي راهي تتفاعل دوك نحكم البطاطا تاعي ونرحيها لهنايا كامل في هذا بارتي الخشينه. قلت لكم خلوها تبرد هكذا باش تقدروا ترحوها. بسم الله. بعد ما تفاعلت لي الخميره دوك نزيد عليها هذا الباكي تاع لا ليفور. نزيد هذوك 2 حبيبات تاع البيض، قلت لكم نحيت الصفار منهم. بطاطا وقت ناتور. نزيد هذيك البطاطا اللي رحينا. نص كاس تاع الزيت. دوك نخلط هاد المقادير مليح مليح، لازم يتخلطوا مليح هاد المقادير. هنا نزيد شويه تاع الفرينه باش نقدر هذيك البطاطا نقدر نعبزها كامل مع الفرينه. هكذا نقدر نخلطها مليح مليح، ما نقدر نشدها ونعبزها. هكذا حطي الفرينه بلا عقل، روحي غير بالعقل وانتي تحطي وميم طون راكي شغل راكي تعجني دوكا لهنايا هكذايا. هكذا تحطي وتقعدي تعجني هكذايا وميم طون راكي تحلي في البطاطا تاعك. واش راني يبقاو فيها شويه حبيبات ما راح يصرالها والو. وشنو العجن تاعها هذا هو. تحطي الفرينه بالعقل وراكي تخلطي حتى تحصلي على عجينه ما لازمش تنشفيها. العجينه تاع هذا الخبز لازم تقعد طريه بزاف وتلصق في اليد. هنا مازال ما راكم تشوفوا فيا راني نخلط وميم طون راني شغل نعبز هكذايا على البطاطا هذيك اللي تتحل ما تحوش راح تبقى لكم. لازم هكذا تقعد لكم طريه راكم تشوفوا فيها. ومن بعد بداو سيو هكذايا دخلوا لها شويه تاع الهواء، غطوها وخلوها تخمر الخمره الاولى. هنا تيقعدوا لكم شويه حبيبات تاع البطاطا ما تخافوهمش. هنا ناكد على العجينه برك لازم تخلوها طريه. هنا بعد ما خمرت لي الخميره دوك لهنايا نسيي نحطها فوق البلون طرافاي بلا ما نعجنها. وقلت لكم دائما عاونوا روحكم لهنايا بالفرينه. هاي ليك راكم تشوفوا فيها كيفاش راهي تلصق في اليد.
تقدروا تستعملوا الزيت كيما تقدروا تستعملوا الفرينه. دوك انا نديكازيها بالفرينه ونخدمها بالزيت هكذا. نحاول نقسمها خبيزات صغار، نحط يدي في شويه تاع الزيت هكذا ونبدا نخدم فيهم. هاي ليك دوك لهنا ديراكتومون. انا كيفاش راح ندير الحشو تاعهم؟ قلت لكم تقدروا تخليوهم غير هكذا برك، تحطوا الزيت في يديكم وتخدموهم هكذايا دي بولات هكذا، تسقموهم وتحطوهم. لازم تحطوهم فوق سنيوه فيها بابي كويسون وتخلوهم، بعدا تعاودوا تبسطوهم غير شويه برك وتقدموهم. انا قلت لكم اليوم راح نديرهم شغل بيتزا. واش راح ندير؟ نحكم هاد الخبيزه تاعي نحط فيها لداخل شويه تاع الفرماج، نغلق عليها هكذايا. اشاك فوا نحط يدي في الزيت هاهي دوك نسقمها ونحطها ديراكتومون. قلت لكم فوق سنيوه تكون فيها بابي كويسون هكذايا كتشوفوا فيها. حطوها وخلوهم هكذا. كملوا كامل العمليه. هنا دائما عاوني روحك بالزيت كما قلت لك، وشوفوا العمليه حتخرج لكم سهله وسريعه. هنا كي تحطوهم في السنيوه سيو بعدوا بيناتهم باسكو راح يزيدوا يخمروا باش ما يلصقوا لكمش هكذا في بعضهم. حاولوا هكذايا تبعدوا بيناتهم. هنا بعد ما كملت كامل التشكيل، انا الفطائر تاعي درتهم شويه كبار. واش ندير؟ نحكم هكذايا طبيسي، ندهن لو فون تاعو من هنايا بالزيت ونعبزهم هكذايا. علاش قلت لكم ديروا هذاك الفرماج هو الفوقاني حتى لا خرج لكم. شوفوا كيما لهنا هاوليك خرج، يقعد ليه في الفون تاعي، ما راحش يخرج لي لتحت كامل باش يتحرق لي. لا راح يجيني كي شغل حشوه لداخل هكذا. سيو صدموهم برك بيديكم واشاك فوا مسحوا من تحت بالزيت وعبزوا. انا درتهم كبار، درت بهاد الطبيسي الصغير، وانتوما لا درتوهم صغار ديروا بكاس هكذايا. انا قلت لكم راح نديرهم على الشكل فطائر بيتزا. عندي صوص طوماط طيبتها، كنت درتها معكم ديجا هاد لاصوص. تحكموا الطوماطيش، البصل، الثوم، الرند، الزعتر، الملح، الفلفل الاسود، البصل تاني كما قلت لكم، وتزيدوا لها الماء وتخلوها تغلي. اون فوا طيب ميكسيها وزيدي لها شويه تاع زيت الزيتون. وتانيك ما تنساوش تانيك حبيبه تاع الطرشي، هذه اسهل يعني صوص ديروها تاع المطاعم. زدت شويه تاع الفلفل الحلو. دوك لهنا نحكم هذاك صفر البيض اللي خليناه، انا لهنا خففته بشويه تاع الحليب وندهن كامل هذه الجوانب. كلشي نزيد قبل الجبن المبشور ومن بعد نحط حبيبه تاع الزيتون. هنا في الجوانب تقدروا تزيدوا شويه تاع الجلجلان ولا تاع السانوت كيما تحبوا، كيما تقدروا تخلوهم هكذايا. انا دوك نخليهم يخمروا نطيبهم ونشوفوا النتيجه الاخيره مع بعض. والنتيجه الاخيره هاي ليك راكم تشوفوا فيها. هذا هو خبز البطاطا اللي قلت لكم عليه، برك انا حبيت نقدموه على شكل فطائر بيتزا هكذا باش تعتبر كوجبه كامله غير مع كاس جو. برك تقدروا تقدموه. شوفوا كيفاش يخرجوا من اروع ما يكون، يخرجوا هشاش، يخرجوا يعني ما شاء الله. دوك نقسم معكم بعدك هاد الحبيبه. انا خليتهم بردوا شويه، ما قدرتش نقدمهم هكذاك سخونين. شوفوا كيفاش يخرجوا هشاش لداخل، يخرجوا ما شاء الله ويجيو محمرين، يجيو روعه. صدقوني يخرجوا من اروع ما يكون هاد الفطائر. نتمنى ان شاء الله تجربوهم الافراد العائله تاعكم. نبقى لي غير نقول لكم كالعاده دمتم في رعايه الله وحفظه، والى فيديو واحد اخر ان شاء الله.